كشفت شركة سامسونغ الرائدة في سوق الهواتف الذكية عن هاتفيها المرتقبين جالكسي S9 وجالكسي S9 بلس، اللذان تم تصميمهما لإعادة مفهوم تجربة التواصل ومشاركة أجمل اللحظات مع العالم المحيط بنا. الآن سنتكلم عن المواصفات بشكل مباشر، وفي الحلقات القادمة سنعاين الجهاز بشكل مفصل. يأتي جالكسي S9 بشاشة 5.8 بوصة بدقة كوال HD منحنية، والمعالج سناب دراجون 845 للسوق الأمريكي والصيني، وإكسينوس 9810 للسوق الآسيوي والأوروبي، والنواة بدقة 10 نانومتر، وذاكرة عشوائية 4 جيجا بايت. أما من ناحية التخزين يأتي بثلاث فئات: 64 و128 و256 جيجا بايت، وكل الفئات تدعم ذاكرة خارجية تصل حتى 400 جيجا بايت. أما عن الكاميرا فتأتي مزدوجة 12 ميجا بكسل مع مثبت بصري بفتحتي 1.5 إلى 2.4 من الخلف، ومن الأمام 8 ميجا بكسل بفتحة 1.7، والبطارية 3000 ميلي أمبير. أما عن المزايا الأخرى يأتي معه حساس قزحية العين، وحساس بصمة الأصبع، وحساس الضوء، والتعرف على الوجه، وسماعات ستيريو ITG، ويأتي بالألوان التالية: الأسود والأزرق والرمادي والبنفسجي، وبسعر خرافي جدا $720. والآن ننتقل إلى مواصفات جالكسي S9 بلس. الشاشة 6.2 بوصة بدقة كوال HD منحنية، والمعالج سناب دراجون 845 للسوق الأمريكي والصيني، وإكسينوس 9810 للسوق الآسيوي والأوروبي، والنواة بدقة 10 نانومتر، والذاكرة العشوائية 6 جيجا بايت. أما من ناحية التخزين يأتي بثلاث فئات: 64 و128 و256 جيجا بايت، وكل الفئات تدعم ذاكرة خارجية تصل حتى 400 جيجا بايت، والبطارية 3500 ميلي أمبير. والمزايا الأخرى: حساس قزحية العين، وحساس بصمة الأصبع، وحساس الضوء، والتعرف على الوجه، وسماعات ستيريو ITG، ويأتي بالألوان التالية: الأسود والأزرق والرمادي والبنفسجي، وبسعر رهيب جدا $839.